اليوم درنا مرقه بيضة. خليها هذيك فزيه. هذا اللحم اللي كان مع الحميصه او الداخل، صبروا نوريكم. هذا اللي طاب مع الحميصه مرسوم، رجعته باش مو هذا الطعام. الله يبارك. voilà هاوليك الطعام، راكم تشوفوا فيه. نعاود نغطيه باش تبان. دقيقة فوزية. هذا طعام style تاع دركا، وكاين الحاجات اللي ما يحبوش يديروا هكذا نديروا لهم هذا تاع زمان. voilà كل واحد والذوق تاعو. طعام تاع اليوم sincèrement عياني بزاف، parce que ماشي مزلوق مليح كما نقولوا حنايا. الفتله هذيك مازالت فيه، c'est-à-dire يتعجن لكم الحمد لله. خدمته الاخر mais عييت فيه. انعم وليدي، انعم بنتي، سمحي لي. مالكش نسربي نعاونكم. لا لا معليش معليش. لا لا انا ما نحبش تدخلوا معنا. صحيتي، déjà ما كاش حاجة كبيرة، غير طعام ومرقه. صحيتي صحيتي بنتي، الله يحفظك. voilà راكم تشوفوا عايشه الطعام الاخر deuxième. قعدوا نسا ولا مازال؟ ما كاش منهم باش نصور. قعدوا العنب موجد.